ولك شو ساوي؟ الكهرباء فصلت، مين بده يصلحها لك يا مندو؟ ما ضل شي للمغرب. نحن لها معلم. انتو شو فهمكم؟ خاربين بيتي كتير. نحن لها معلم. أبي مهندس كهرباء كان يصلح برج خليفة بدبي. ما ضل وقت، يلا يلا سووها بسرعة. ايه معلم. شايفينها هاي؟ شايفينها. بدي سويها بسرعة، ما ضل للمغرب شي. ايه والله بدنا عدة بس يا مدير، ما بنعرف نشتغل. روح جيب عدة. وانت جيبها، انت مديرنا. انا بدي اجيب العدة. انت بتجيبها لك انا. ماشي حجيب العدة. يلا. والله اذا بتضل بترفرف وما بتزبط لخليكم ترفرفوا من هالمطعم. ماشي. فهمت؟ فهمت. متأكد رح تصلح معك؟ والله ما بعرف، بنجرب. نجرب. لك شلون بدنا نصلحها؟ وين المدير؟ هلا بدك تيجي اجا. اهلين. اهلين مديرنا. يا لطيف يا لطيف، شو اشتغلوا بسرعة. تفضل مديرنا، مسيك مسيك. لا تاكل مديرنا هلا. مسيك مديرنا. اياها ثاني لا لا. ايش؟ يا مدير، الناس عايزه الاوردرات جوه، ال system واقع. قول لهم بس هيك 5 دقايق محمد، ثبت الناس. ثبت الناس، المغرب قربت. يلا انت وياه، يلا انت وياه، روح انت الثاني، روح. نزلني نزلني. دير بالك على الزباين، لا تخلي حدا. الله لا يوفقك ولا يوفقه الهي. رجع لك انت وياه. لك روح نهرب بريشنا. لك يا مدير، شو هدول؟ ال system كله واقف، الشركات واقفة. لك طول بالك شايفك، طلبات كلها واقفة. لك بس لفهمك، هو انت هلا بزبط لك اياهم. والزباين شلون بدك تمشيها؟ لك انا بمشيها، انت روح بس لا توقف شغل، لا توقفوا بالمرة. يلا راح اوقف. اشتغل اشتغل. لك روح، شو عم تساوي هون؟ لك روح، طول بالك شيف. لك روح الاوردرات، لك روح. بس لفهمكم بس. واقع الاوردرات. لا حول ولا قوة الا بالله. شاي.